سناب شات، كيفكم؟ شو الاخبار؟ عم تستنوني؟ طبعا اليوم متجهزة وعاملة ال full look لانه في تصوير، ما بعرف لشو، okay، بس هو فيديو لأسامة، بس ما خبرني، قال لي بس البسي وتجهزي، حتى لوين ال location ما عندي. فما بعرف شو التخبيصة اليوم، ما بعرف شو الشيء المجنون اللي عامله اليوم، بس حنروح ونتفاجئ مع بعض. او لا، ما بقدر اصور، لا ما بقدر اصور، بس بعرف انه هو عامل شيء، بس شو هو بأي level ما بعرف، بس شيء مجنون، انا بقى متاكدة من هالشيء. المهم رح فرجيكم ال outfit ولا اعملكم unboxing؟ وصلني شغلات، حاعملكم unboxing بعدين قبل ما اطلع حاعملكم ال outfit. شكل ال outfit خطير. المشكلة نارين ما هي بالبيت تعمل لي تقييم البنت الشو انا اليوم، بس اذا بتشوف ال story نارين كتبي لي وبحط ال comment، اعطيني انا ال look البنت، حاسه البنت ال cozy انا اليوم، بس ما بعرف نارين بتقيمنا. المهم وصلني شغلات، okay، وصلني هدول من عند دفا. okay، هي لأسامة، بس انا بتحروص فرح افتحها معكم، وبعرف انتم كمان بدكم تشوفوه. sorry اوسي. وهي الي، بس فيها تنتين بتنتين، عندي 4 hoodies، الي لأسامة، الي كمان. okay، so رح نفتحهم مع بعض ورح احطكم هون. okay، ما في كرت، ليش ما في كرت؟ ما في كرت؟ لا في كرت. من أسامة إلى شري، ها؟ ها؟ من أسامة إلى شيرين. فكرت هدول من المتابعة. ملاحظة، هناك رسالة مخفية داخل المعطف. wait، هدول من مين؟ لأنه أنا مخي ما بتحمل، مخي ما بيشتغل. okay رح نفتح. okay رح أفتح تبعية أسامة، لا رح أفتح تبعيتي اللي بكيسي أنا. No way! Cute. Oh wow، يعني هي انا وهي اوسي. ها cute hoodie. Oh wow، شكرا. ما بعرف مين اتشكر، شكرا للي بعتهم. okay كثير حلوة هي، جاي هلا على اجواء ال شو اسمه الشتاء،